السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى إن شاء الله هذا الفيديو لقاكم في أحسن الأحوال وبصحة جيدة. اليوم كيف ما كتلاحظوا غادي نحضروا واحد الكروسطاطة في الفران. غادي نحتاجوا الدقيق بطبيعة الحال، نص كيلو ديال الدقيق، يعني الدقيق صفر صفر، الدقيق الأبيض. وغنحتاجوا رابعة ديال الزبدة. غادي نخلطوهم مزيان. الزبده يعني ما تكونش دايبه ولا كريميه بحال هكا، تكون يعني كي خرجناها من الثلاجه نستعملوها، ونبقاو كنحركوا بها بيدينا حتى كتسخن، يعني كتطلق وكتدخل مع داك الطحين. يعني كنخدموها مزيان حتى تنسجم مزيان مع الطحين وتدخل بهذه الطريقه كيف ما كتلاحظوا، يعني غير بالاصابع ديالنا حتى كتجمع، يعني حتى تولي يعني على شكل عجينه تقريبا. وكنحتاجوا جوج ديال البيضات كيف ما كتلاحظوا، شويه د الملح، درت شويه د الملح. وغادي ندير الفاني، انا استعملت هنا فاني غبره. انتم عندكم قشور ديال الليمون يكون احسن، اولا الليمون يعني هو الحامض، اولا البرتقال. كنزيدوا جوج ديال البيضات و180 غرام ديال السكر. انا درت غير 150 حيت غادي ندير فيها الكونفيتور. داكشي على السكر نقصتو شويه. من بعد كنخلطو مزيان حتى كتصبح لينا العجين على هذا الشكل هذا. وكنديروه في السلوفان، كنجيبو السلوفان كنغلفو بها العجين ديالنا، وغادي ندخلو على الثلاجه. يعني تقدروا تبيتوها، تقدروا غير ساعه ساعتين على حسابكم نتوما. ماشي في الفريزر، يعني غير في الثلاجه عاديه. من بعد ما بردات خرجتها من الثلاجه وغادي نسرحها. كناخذ مدلك، كنبقى نسرحها غير بشويه بشويه، وانا كنقاد فيها من الجوانب. وكنستعن بالطحين، ضروري ندير ليها الطحين. يعني كتجي هشيشه هاد الكروسطاطه هذه، كتجي هشيشه. ديجا انا درت معكم كروسطاطه ولكن ماشي بالزبده، هذه بالزبده. هذه العجين ديالها كتعجن غير بالزبده. كيف ما كتلاحظوا انا سرحت العجين. وغادي ناخذ مول، يعني غنجيب مول اللي غادي يدخل الفران، غادي نحطو على العجين. هذا المول دهنته بالزبده وبالطحين. وغادي نديرو على هذا الشكل هذا، وغنقطع الجوانب ديال هذاك المول. يعني غندير واحد الاطار اللي غادي يقدو، يعني ديك العجين تدخل لهاد المول بهذه الطريقه. غادي نحيد المول كيف ما كتلاحظوا دائريه، وهذوك الجوانب غادي نحيدهم لان غنستعملهم من بعد. يعني غادي نجمعهم مزيان. غادي نهز هاد الطرف اللي قطعته، غادي نهزو بالمدلك، نستعين بالمدلك وغنديرو في المول اللي غيدخل الفران. وغنثبت ليه الجوانب كلشي، نقادو في المول ونثبت ليه الجوانب بهذا الشكل هذا، يعني باش تجينا العجين متساويه ومقاده. باش نثبت ليه الجوانب كامله غادي نجيب واحد فورشيط، غادي نثقب كلشي العجين ديالنا. يعني باش ما تنفخ نثقبها مزيان. وغادي نجيب الكونفيتور، يعني الكونفيتور اللي عندكم ماشي مشكل. انا درت هنا ديال الخوخ، الكونفيتور ديال الخوخ.
انا درت هنايا تقريبا 600 غرام ديال الكونفيتير. هذه القرعه كامله فيها 400، وزدت واحد 200 غرام واحده اخرى. نتوما ممكن ديروا غير 400 حيت انا كثرت شويه. وكنقادو كلشي في المول، يعني في المول ديالنا كنحطو على جنب، وكنهز ديك الطريفات اللي شاطو لينا غادي نسرحهم حتى هما، نسرحهم بالمدلك، نسرحهم مزيان. هاد العجين نقدروا نعاودو ندخلوها الثلاجه الا كنا ما مزروبينش، مزروبين بلا ما نعاودو ندخلوها الثلاجه حيت هي ديجا دخلات. المهم كنسرحوها مزيان حتى يولي السمك ديالها، يعني السمك ديالها كيكون شويه رقيق، يعني حتى كتكون رقيقه. باش كنكملوها بالدليك، يعني سميتو بالدليك بالمدلك، كنجيب واحد القطاعه او الجراره باش كنقطعوا الحلوى. كنقطعوها شرائط بحال هكا، يعني تكون شرائط شويه متساويه بهذه الطريقه هذه حتى كنكملوها كامله. كيف ما كتلاحظوا هما شرائط. وكنستعنوا حتى بالطحين، يعني نستعنوا شويه بالطحين، نديروا الجراره ديالنا في الطحين باش ما تلصقش، حيت بعض المره كتلصق لينا في العجين. نستعنوا بالطحين حتى كنكملوا بهذه الطريقه كامله، كنكملوا بها العجين ديالنا. وكنجيبوا المول ديالنا اللي ديجا درنا فيه الكونفيتير، كنجيبوه وكنديروا هذوك الشرائط ديالنا فوق العجين، يعني حتى كنقادوها مع العجين وكنثبتوها من الجوانب، وكنقطعوا دوك البقايا كنقطعوهم كنخلوهم على جنب بهذه الطريقه ديال هذه. كنديروا بطريقه افقيه هي الاولى، وكنثبتوا كيف ما كتلاحظوا في الجوانب بالاصبع ديالنا حتى كنكملوا كل شيء. ومن بعد كنديروها عموديه، كنديروا هذوك الشرائط عموديين، ودائما كنثبتوا الجوانب بالاصابع ديالنا، يعني كتلاحظوا بالاصبع ديالنا دائما كنثبتوهم باش يعني باش يلصقوا. وكنستمروا حتى كنكملوا بهذه الطريقه. دائما دوك الجوانب اللي كيشيطوا لينا كنحيدوهم، وما غاديش نضيعوهم، غادي نستعملوهم في حاجه اخرى، يعني كنخليهم على جنب حتى الاخير ونستعملهم في حاجه اخرى. دابا فاش كملت الافقي كندير في العمودي بطريقه عموديه بهذه الطريقه هذه، وفي نفس الوقت كنثبت الجوانب مزيان. حتى كنكمل كامل بهذه الطريقه كما درت في الاول، يعني ندير في الثاني بهذه الطريقه هذه. كما كتلاحظوا دوك الثقب تقريبا كيكونوا متساويين، المهم كنديرهم بالعين المجرده يعني تكون متساويه شويه. كما كتلاحظوا راه كنبداو نقادو حتى كيجي داك الشريط مقاد. انا ما قطعتش الفيديو بزاف يعني باش تشوفوا. من بعد فاش كملنا الاشرطه ديالنا غادي ناخذ نفس الجراره وغنقطع الجوانب
دوك الجوانب اللي زايد فيهم داك الزياده غادي نقطعها بموس، يعني تقدروا تقطعوا بموس، تقدروا تقطعوا بهاد الشراره، باي حاجه يعني عندكم متوفره عندكم كتقطعوا بها. حتى كنكملوا دوك الجوانب كاملين اللي كنقطعوا فيهم ديك الزياده اللي عندنا. كيكونوا شايطين عندنا مازال دوك الشرائط اللي قطعنا في الاول، يعني دوك اللي مقادين مازال حتى هما غنستعملوهم. دابا غناخذ هذوك الشرائط غنديرهم في الجناب كيف ما كتلاحظوا بهذه الطريقه هذه، وكنثبت بالاصبع ديالي كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. كناخذ شريط ونلصق الاخير ديالو مع الشريط الاخر، يعني بهذه الطريقه هذه. كيف ما كتلاحظوا الطريقه سهله يعني ومفهومه، وكنحاول نثبت بالاصبع ديالي حتى كنكمل كل شيء الجوانب ديال المول ديالنا او الاناء اللي غيدخل الفرن بهذه الطريقه هذه. دائما القنت كنحطوه فوق القنت وكنضغطو، يعني القنت ديال داك الشريط كنحطوه على القنت وكنبقاو نضغطو بشويه بشويه. هانتوما ولا كانت شي زياده شايطه راه كنحيدوها، فاش يلصق القنت على القنت كنحيدو الزياده، كنقطعوها وكنحيدوها كيف ما كتلاحظوا، وكنثبتوا مزيان الجوانب ديالنا. وها هي في الاخير يعني ها هي مقاده. وداك اللي شاط ليا ديك العجين اللي شاطت ليا دوك الشرائط شاطوا شي شويه، درتهم في هذوك لي باغيت صغار، دوك يعني في هاد ما عرفتش شنو سميتهم، في هاد لي باغيت الصغار درتهم، ولكن درتهم بحشوه مالحه. درت فيهم بيضه ودرت فيهم الطون ودرت فيهم فرماج ودرت فيهم دانون ولا يوغورت الابيض يعني المسوس، وخلطهم مزيان وعمرتهم بالحشو ودخلتهم الفران. كطيب على درجة حرارة ديال 180 يعني درجة حتى كطيب، وكنخرجوها ودهنتها انا بشويه ديال الكونفيتور. وكيف ما كتلاحظوا انا كنت بغيت نقلبها، مشيت قلبتها سخونه ولكن الكونفيتور باقي ملصق، داكشي علاش خرج من الجوانب. يعني نتوما خلوها حتى تبرد عاد قلبوها. هذه هي الوصفه ديالنا ديال اليوم، نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء في وصفه اخرى بحول الله.